هالخصم ما عدت الليل على خير، اتحيرت وطيت هالقول الفصل، بس صحت وين الولد، وين الولد، وين الولد، حتى التراب قمت اشوفه منين ماصد يشتعل. اللي معلمهم يوشلون الوريد من تطيح من الحسن قطرة كحل. من شفتهم راجعين من القتال، راجعين من القتال، دارت عيوني على الراديو نذل، صحت حي الله العركهم مو سهل، العلى الله وعليهم متكل، عيونهم ترمش خصمهم يحتفل، ذولا كل واحد ترك لعيوني خل، راف خاشيتي قبل لا تنهزل. حرروا قالوا ركض يسطع لبيت، لكن انا ادري ركض يحضن طفل. خادم.